استمارة ديال المقاطعة اللي غادي تعطيك عقد عمل، ولا قبلاتك ولقات فيك الشروط غادي يطلب منك تعمل هاد الاستمارة، يعني تملأها وترسلها مباشرة ليهم باش يعطوك رخصة المجيء إلى هاد المقاطعة الكندية اللي محتاجة العمال وعندها وزارة الهجرة خاصة بها. غادي نشوفوا الإجراء كيفاش غادي توصلوا له وشنو هما الشروط. تابعوا الحلقة من فضلكم. The number of staff that they needed to keep their companies running, so that was a big deal for employers, and that's something that we needed to fix. Before the program started, our businesses weren't able to expand. Some of them were considering moving elsewhere because workers were really hard to find. So that problem has been at least partially solved by immigrants coming in. The Provincial Nominee Program has been a tremendous asset. كنرحب بكم من جديد. كيف شفتوا المقدمة وشفتوا هذاك الفيديو، دائما هذاك راه لو مير. كيفاش كتقولوا لو مير؟ بحال كتقولوا عندكم نتوما الوالي ولا المسؤول على المدينة، سي سا، ولا في شي دولة عربية كنظن كتقولوا له المحافظ، على ما أظن. دول مغاربية الوالي، لو مير، المسؤول الأول والأخير على المدينة. هذيك المدينة بلا ما ندخل في التاريخ عرفت واحد النقص حاد في عدد الأفراد البشر الإنسان، كانت غادي تفرغ. ما غاديش ندخل للتاريخ ديالهم، راك شفتوا باغيين يعمروا مدينة ومبغاوش يطيحوا في نفس المشكل. شوفوا واش كيقولوا، أن في الموقع الرسمي ديالهم هادو ميمكنش مدينة ولا ماشي اقليم، هذه ماشي بروفانس، وعندهم تصوروا عندهم ايميغراسيون ديالهم، هجره خاصه بهم، باش تعرفوا الحاجه الماسه والضروريه الملحه باش ان مدينه، يعني ان زون ماشي ما عندهاش صفه مقاطعه ودايرين وزاره هجره. غتقول لي علاش؟ غادي نقول لك علاش، نشرح لك كيفاش. شوفوا هنا كاتبين مودرنا ايميغراسيون ناكسبت با لي دوموند تيليفونيك، يعني بالتليفون سا مارش با، تعيطوا لهم في التليفون ما عندهم ما يديروا لك. شنو باغيين؟ دي ترافايور كاليفي، بوزي دي ترافايور كاليفي او بروغرام دافير فريكامون بوزي دي كيسيون. بون هادو باغيين عمال دائما بشروط، وشروط سهله جدا. ملي كنقول جدا مقارنه مع المقاطعات الاخرين، كنعطي دائما مثال باونتاريو كيبيك، هذوك نساوهم، الا اصحاب الدخول السريع، واخا كان ما نصحش بهم، لان الدخول السريع خصك 4 سنين في كيبيك باش تاخذ اقامه دائمه ولا خديتيها، يعني خصك تسوفي شروط اخرين. هادو قال لك فو سوفي اون ريبونس دي كو بوسيبل، غادي تسلموا بالنسبه للدول العربيه جواب في اسرع ما يمكن، دي كو بوسيبل. نوفو ما ترسلوش، ترسلوا لهم باغ ايميل. هذيك الاستماره غنوريكم كيفاش تدخلوا ليها، غادي تعمروها تملؤوها وترسلوها مباشره ليهم، ان سول ادريس ايميل، اون فوا، مره واحده ماشي جوج مرات. ها هي غتعمروا ليهم الاستماره وترسلوها ليهم مباشره. علاش؟ لان باغين السكان وباغين افراد يدخلوا، الا كيصوفيو الشروط في اسرع ما يمكن. ها لادريس ديالهم، التليفون ديالهم، غادي نوريكم كيفاش تدخلوا للاستماره. ولكن قبل ما ندخلوا للاستماره حاطين واحد الشرط، قال لك شوف واش عندك لي زيكزيجونس، الشروط مينيمال افيشي، وديرينها سوليني بالحمر بالقلم الاحمر. علاش؟ باش كيشجعوا الناس بواحد الطريقه بسيكولوجيك، سينو غيقول لك افيك دي كونديسيون اي نو كريتير دوموندي، بحال كيف كيعملوها. وما قال لك نو زيكزيجونس مينيمال بالعربيه المتوسطه، انو بروفيسيون سيبلي. ها هي اش باغين، غادي ندخل لكم اش باغين، اشناهم اللي باغين اش من عمال. Un nombre élevé de candidats, la préférence de la sélection sera accordée aux candidats qui ont une expérience récente dans. شوفوني الله يخليكم واسمعوني الناس، ملي كنقول لكم راه كاين الدخول ديال الحرفيين والمهاره والعمال، ماشي كفاءات عليا. نساو داك البروغرام ديال اونتري اكسبريس، غنقولها لكم مباشره، كندا ما كتبغي، ماشي كندا، بزاف المقاطعات ما كيشجعوش عليه بهذا المعنى. وانا نقولها لكم لان الناس كتفهم بزاف في لي كومونتير وكيفهموا كيتكلموا في اليوتيوب،
كيعطيو المهم امور خاطئه ما غاديش ندخل لها، لان نقول لكم علاش. كندا باغا الناس اللي تخدم، اللي تبني، اللي تصنع. المقاطعات باغيين حرفيين وصناع باش يبنيو ليها جسور ويبنيو لها مصانع ويخدموا في لي ريستورون ويخدموا في لي زوطيل، باغيين يدويين. الخطا اللي ارتكبت كندا دخلات منها كيباك، دخلات ناس صحاب مهارات ديال لي بيرو، مهارات اونتري اكسبريس اللي كنتكلموا عليها، ماشي كلشي ولكن 70%. لقاو مشكل ان ما لقاو ما كيعترفوش لهم بالدبلومات ديالهم، طاحوا في الشوماج، يعني ولاو كلهم على المجتمع، ماشي كلشي. 21% داروا كفاءات، 70% ما خدامينش. هادو اللي دخلوا بلونطري اكسبريس في السنين الماضيه لقاو مشكل، منهم كيباك عايشين على المجتمع بواحد الطريقه. قالوا نبدلوا الطريقه ديالنا، خصنا عمال اللي يجي ويخدم مباشره ويدخل، بحال من سودور، ايديكاتار، الناس ديال تربيه الاطفال، سوبرفيزور فابريكاسيون، اي واحد عنده مهنه ديال هادشي، الصناعه، اليمونتير، ريستوراسيون رابيد، سوبرفيزور، ماكدونالد، عندنا تيم هورتنز، عندنا هاد انتم راه عارفين اش كنتكلم، بحال ماكدونالد وما جاورا هما باغيين هادشي. جيستيونير د لا كونستركسيون، الناس ديال البناء، واخا هادو كيطلبوا ديك بيرمي، بون كيقدروا يديروا لك بيرمي ويعطوك بون يعطوك واحد الدبلوم من بعد. شاربونتي، بانتر، كونستركسيون، كويزيني، عطيت امثله الناس في اوتاوا ومن غير اوتاوا في غيرهم، منهم داك المغربي، الجزائري، واحد الدوله عربيه كيجيو ماسوثيرابيوت. هادو كلهم باغين هاد المهن مطلوبه على اللائحه، يعني بريوريتير. بروف انك باغي تبقى لي موا تما ترافاي ريستي في هاد المدينه، وما يكونش عندك، شوف واش كاتبين، ما يكونش عندك سون لين انتيريور افيك دوط ريجيون دو كندا. اش باغيين يقولوا بها؟ يعني انت لا كنتي عندك اخ ولا عندك عائله مباشره في كيباك ولا في شي اي مكان، ولا شي واحد كان جا هنا ورجع، ما يقبلوكش. تجيكم بيزار، وي ما غاديش يقبلوك. غتشوفوا علاش هما باغيين ما يكون عندك، تكون خارج كندا، ما عندك حتى شي علاقه بشي مقاطعه اخرى، باش مني تجي مباشره عندهم وتستقر عندهم. وي شوفوا انا نوريكم كيفاش وعلاش حطوا هذا الشرط. كملوا دائما، وكنعطيكم من مصادر الموثوقه والمؤكده. انا في لو سيت، في الموقع الحكومي ديال هذه المنطقه، شروط القبول بالنسبه للدول العربيه راه ممكن ديروا اون لونغلي ولا اون فرونسي، هذا بجميع اللغات. ميكانيسيان، سودور، كويزيني، بانتر، ميكانيسيان، سودور، كويزيني، طباخ، بانتر، صباغ اندستريال. كاباسيتي لينغويستيك TEF TCF فرونسي ايكيفالون ا CLP5. CLP5 الناس ما عارفيناش، يعني هذا تيست ديال الفهم والتواصل، ما فيش الكتابي. سمعوني مزيان، الفهم والتواصل ما فيش الكتابي. نيفو 4 بهذا المعنى، ولا 5. 2 زون ديكسبيريونس، سنتين، تكون عندك سنتين في الخبره. TLS غيسون 2 زون، يعني تكون هذا بلا ما نعاودو هادشي. سكور ها هي يعني قلت 5. الفهم والتواصل ما كنهضروش في الكتابي، ما كنهضروش في لورتوغراف، في الليكسيك، كونجيغيزون، ما كنهضروش في هادشي، كنهضروا في الفهم والتواصل. علاش كننصحكم دائما حاولوا تصلحوا من اللغه ديالكم. باش علاش؟ لان قلتها في الحلقه السابقه، انا كنت كتشتغل كويزيني ولا هادي، خاصك تتواصل مع المدير ديالك ولا الشيف ديالك، تفهمو ويفهمك. انت ما عندكش علاقه مع لي كليون، يعني مع الزبائن. انت ما خدامش في بنكه ولا في اسيرونس، خاصك تتعامل وتكتب ودير محاضر. نو، ما كيطلبوش لك نيفو 7 5. تواصل، تفهمو ويفهمك. تكون عندك 21 سنه ل 45 سنه. شوفوا واش كاتبين، نو اوكان اوتر لين افيك دوت ريجيون. تجيكم بيزار، تجيكم عجيبه هذه. هادو كيفاش كيقولوا، ما تكونش عندك علاقه ببلاصه اخرى في كندا بالدارجه بالعربيه، سيتادير باغ لونتربريز دامي. شوفوا بيزار، عجيبه. خايفين على المهاجرين ديالهم بواحد الطريقه غير مباشره. وي دائما الناس اللي فيهم شروط، راه ماشي نقول هذا الكلام يعني راه اي واحد غيهز باسبور هيا بنا الى كندا. نو، يكون عندك الشروط وفيك داكشي اللي كنتكلموا عليه دائما. سيتادير par l'entremise d'amis
بارون و دومبلوا و ديتود انتيريور. يعني ما تكونش عندك علاقه بشي منطقه في كندا، لا اصدقاء ولا عائله، ولا ما تكونش انك درستي في شي منطقه في غير في كندا، خصك تكون خارج كندا تو سامبلومون تو كور. فهموها لراسكم باش تعرفوا الحاجه ديالهم. يعني لا سيليكسيون جي عندنا وتبقى عندنا بهذا المعنى، تستقر، ما يكونش عندك شي بلاصه مكان اخر باش تجي الموديرنا وتهرب لهم، ما خصكش تهرب. avoir suivi un programme d'études post-secondaire ثانوي تأهيلي، هو هذه post secondaire ou de formation هو تكوين d'une durée d'au moins un an، تكوين ديال سنه. كنظن الدول العربيه المغاربيه في اي مكان عنده تكوين مهني على ما اظن راه عندكم سنه وما فوق، وعندك سنتين في الخبره. يعني هذا الشيء موجه للناس حرفيين والصناع عمال اللي عندهم حرف، ماشي ما عندك والو مكانك غير موجود. افواغ دي فون ديتابليسمون، وي خصها تكون عندك شويه الفلوس باش تستقر هنا في الاول. شحال؟ بون سا ديبون، شوف لو سي ديالهم ما كاتبينوش، ولكن انا كنقول لك دائما 4000 5000 اورو، 6000 دولار 6000 دولار 5000 دولار ميو، لانك ماشي في لونطري اكسبريس، ماشي 11000 نو. هذه حرفيين باش تدخل تخدم في هذا، لان هذه البروغرام ديال الاقليم مانيتوبا، ولكن هادو موديرنا عندهم ليميغراسيون خاص بهم، بحال قلتي منطقه داخل منطقه. شوفوا واش قالوا، aucun profil d'entrée express ni nécessaire. كيقولوا لك حنا ما محتاجينكش دير لنا دوموند في لونطري اكسبريس، ما عندنا ما نديرو بها، غير ماشي مهم. ها قدامكم aucun profil d'entrée express ni nécessaire، بهذا المعنى ديك الكفاءات والمؤهلات والدبلومات ما عندنا ما نعملو بهم. وريناش عندك هاد الشروط هادو، تقدم. كيفاش غادي تقدم؟ غادي نقول لك كيفاش غادي تقدم، سهله واسهل ما يكون واسرع ما يكون، ولكن يكون عندك الشروط. اي مهنه اخرى، حيت كاينين مهن اخرين حاطين لهم الشروط. انا هذاك الشرط تكلمت في الموضوع على الحرفيين والصناع، الناس اللي عندهم تكوين مهني وعندهم صنعه وعندهم حرفه. الناس اخرين حتى هم مقبولين، ولكن كاين شرط، كيطلبوا لك نيفو 7 في لونغلي. مهن اخرى من غير المهن اللي تكلمت عليها، هاي مباشره مكتوبه فرونسي ولونغلي نيفو 7 في اختبار اللغه. يعني مهن اخرى، بغيتي تخدم بيروتيك، بغيتي تخدم اسيرونس، بغيتي تخدم جو سي با في لابوغاتوار في اي مكان 21 5 نفس الشروط الا تيست لينغويستيك. باش كندعم الاقوال ملي كنقول لكم الحرفيين والسانك ماشي هو 7. شوفوا معايا مزيان، راه عارف هادشي كيتلفكم شويه، القوانين والاجراءات كيتلف كثير. هنا كيتكلموا على السي ال بي 5. شرحت لكم لو سي ال بي 5 هو الفهم، اختبار الفهم والتواصل. واش هنا طالبين هنا كيقولوا سي ال بي؟ نو سي ال بي تو كور، حيت السي ال بي 5 ماشي هو السي ال بي. هذا فهم واختبار لغه وكتابي ولغوي، يعني الفهم واللغه والتواصل. جيب 7 ما كتروش فيها الشيء. غندخلكم كيفاش غديروا ملء الاستماره مباشره الوزاره وتكلفوا باش يعطوكم الجواب. وهنا اش كيقولوا على هاد لا فيزيت، الزياره الاستكشافيه كتكلمت فيها على المنطقه ديال مانيتوبا. هادو اش كيقول لك، سيبوزون ما قدرتيش انك توصل لهذيك الزياره الاستكشافيه لمانيتوبا، la visite exploratoire moderne, veuillez nous contacter pour savoir comment nous pouvons vous aider. Nous contacter, غادي نقول لكم كيفاش كونتاكتيوهم. هما غادي يعطوك une lettre d'appui. لقاو فيك الشروط غادي يعطوك رساله باش تابوي بها لا دوموند ديالك، يعني باش يعني رساله القبول اللي كانوا فيك الشروط باش تاخذ تاشيره وعقد عمل لهذا المكان. Ce programme s'adresse à ceux qui peuvent présenter une demande directement MP à l'appui de Moderna. هاد المنطقه، هاد المكان، هاد المدينه كيقول لك حنا غادي الناس اللي فيهم هاد الشروط ولقاو الشروط ديالك وقبلوك ملي تعمر الاستماره، تملأ الاستماره ولقاو فيك الشروط، غادي يعطوك لاتر دابوي، يعني رساله كتدعم باش هي كتخول لك، كتمهد لك الطريق باش تاخذ الاقامه والحصول على عقد عمل في هذه المنطقه. كيفاش؟ كيقول لك ها هي
Si vous souhaitez passer par le parti de votre visite à l'exploiteur Morden, veuillez nous contacter pour savoir comment nous pouvons vous aider. Nous contacter ها هو الايميل ديالهم، ها هو السوتيان، ها هو الايميل. غنوريكم من بعد الاستماره ديالهم، ها هو تكونتاكتيهم بار ايميل. الاستماره كيفاش غتعمروها ليهم، كيفاش غتملؤوها، شوفوا الله يخليكم. جا كيقول لك شوف واش انك ادميسيبل، تكلمنا في الشروط. ابليكي يعني قدم. Si vous êtes choisi par MCDI هما هادوك vous serez invité à venir pour une visite exploratoire. يعني ما غاديش يجيبوك من الدوله ديالك باش تجي تشوف وتمشي ترجع، يعني الا جيتي راك غادي تستقر لان راه كيخسروا اموال كبيره باش تجي. Au cours de visite exploratoire, vous ferez des recherches sur Morden et vous préparez votre entrevue avec un agent MPN. Bon, هادشي غادي تقراوه من بعد، هادشي انا عارفو تكلمنا فيه باش تجيو عندهم هنا. باش ما نطولوش، اش كيبقى هذه دائما الفيدرال نقبلوك هما. الفيدرال كنقولها لكم دائما دي زيكزامان ميديكو اي دي فيريفيكاسيون دي كازي جوديسيير. غادي يديروا ان اكزامان بلوز ابروفوندي، يعني ما يكونش عندك سوابق وما يكونش فيك مرض معدي، لان هذه سوانتي ميغراسيون كندا سافدير لو فيدرال. ما عندكش هاد جوج شروط، يعني كتكون عارف راسك راه كتقبل كيعطوك الاقامه الدائمه. اون فوا كو سري que vous recevez votre visa de résidence permanente, إقامة دائمة, vous pouvez prendre des dispositions pour que vous et votre famille déménagez à Morden. Tout simplement. ما كاين لا عراقيل لا والو. prêt à faire une demande. فوالا كتكليكي عليها، راك شوفها فين كاينه، ها هي الاستماره. الناس اللي فيهم داك الشروط تكلمت عليهم غادي تعمروها كلها. هاهي تكتبوا المسائل ديالكم، ايميل كاينه بالونجلي بالفرنسي، جاندر ميل فيميل، هادشي كله تعمروه ترسلوه يكون داكشي صحيح و فيغيتابل اكزاكت، ما ديروش اخطاء. ها هو شوف كيقول لك واش عندك all parts of Canada if you have family، واش عندك فاميلي لا فامي، عندك عائله واش حاجه هنا. بون نو فاميلي ما عندكمش، يعني خصك تقولوا الامور الصحيحه والواقعيه كي فيغيتابل اكزاكت تكتبوها، ما تكذبوش، لان فوز ديكلاراسيون راه كترفض وكترفض من الدخول كندا نهائيا. هادشي كله غادي تعمروه، ها هو تعمروه كلهم. ولاحظوا واحد القضيه، هذه مجانيه. وشفتوا شي طلب ان تخلصوا بحال اونطاريو ولا كيباك يطلب لك 450 حتى 500 دولار باش دير طلب. اونطاريو كتطلب 1500 دولار على ما اظن. هذه مجانيه، ما كاين حتى شي حاجه. ملي كتعمروا كلشي كتملؤوه بالنسبه للدول العربيه، كتملؤوا المعلومات ديالكم. هنا كيسولك واش درتي شي طلب، واش عمرك درت، هادشي كله غادي تجاوبوا عليه. جي بون ابري بليز سند كومبليتد فورمز 2. مني تسالي هادي غادي تصيفطوا ترسلوها، هاي تكليكي عليها اوتوماتيكمون غادي يمشي. انا ما نقدرش لان سينو غيمشي لهم خاوي فارغ. هاي immigration commercial mymorden.ca وترسلوها لهم. اسهل ما يكون. الاستماره ديالهم مجانيه، ما فيها حتى شي عراقيل، شروطهم سهله وطالبين اليد عامله. كنتمنى لكم التوفيق. ما تنساوش دائما الجديد والمصادر الموثوقه والمدعمه قانونيا. دعموا القناه، اعجاب، لايك. الى اللقاء.